هذا البرلمان ولا؟ اسمح لي السيد نائب، اسمح لي السيد، ما عطيتكش كلمة سيد نائب، اسمح لي ما عطيتكش كلمة. تفضل السيد نائب، خديتي التوقيت ديالك السيد، اسمح لي السيد نائب، اسمح لي. السيدة الرئيسة، شكرا السيدة الرئيسة على ما عندوش موضوع، إلا ما عندي الحق، عندي الحق إلا ما عندوش موضوع بالتسيير ولا بالنظام الداخلي. السيدة الرئيسة، السيدة الرئيسة، السيدة الرئيسة، الله يخليك. السيدة الرئيسة، لا ما يمكنش، ما يمكنش. يا سيد إبراهيمي، تفضل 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 السيد نائب. السيدة الرئيسة، السيدة الرئيسة، تفضل. السيدة الرئيسة، راه والله إلا صحة. راه خديت السيد النائب المحترم. تفضل تفضل السيد النائب. السيدة الرئيسة، السيدة الرئيسة، تفضل. راه ما يمكنش هادشي. السيدة الرئيسة، اسمح لي اسمح لي اسمح لي عافاك، اسمح لي السيد النائب. احترموا هذه المؤسسة شوية. اسمح لي السيد النائب، تفضل. اعطي لي الميكرو. تفضل. نقطة نظام تكون في التسيير ولا في التسيير؟ نقطة نظام ديالي. الموضوع ديال نقطة نظام يا إما في التسيير ولا تعلق بالنظام الداخلي. باش نجيبوا مواضيع تناقشات في جلسات ماضية وتكون موضوع ديال الجلسة ما نسمحش. تفضل السيد النائب. السيدة الرئيسة، أولاً نقط نظام. السيدة الرئيسة، اسمح لي. تفضل تفضل السيد نائب. السيدة الرئيسة، أولاً نقطة نظام. تفضل السيد نائب، هذا خذ كلمة نقطة النظام ديالك، تفضل. السيدة الرئيسة، نقطة النظام، النظام الداخلي كيتكلم على أنها تؤخذ من أجل التنبيه إلى تطبيق النظام الداخلي، ماشي فقط التسيير. هذه الأولى. ثانيا، في إطار التذكير بتطبيق مقتضيات النظام الداخلي التي لا ينبغي أن تخالف الدستور. الدستور كيتكلم على أن تخصص بالأسبقية جلسة في الأسبوع لأسئلة البرلمان وأجوبة الحكومة. الوزير اليوم أخل بواجبه في تقديم الإجابات. توجهوا لجوج الأمور، خصو يعطينا الجواب ديالو عليهم، ماشي يقول لنا fake news. كاين جوج الحوايج ديال شركات إنتاج مقربة عائلية من السيد الوزير، خصو يجاوبنا عليها ويتكلم لنا على التعيينات. انتهى الوقت سيد نائب، الأصدقاء. انتهى الوقت. نقطة نظام، انتهى الوقت ديال الدقيقة. شكرا. تفضل السيد نائب المحترم. شكرا السيدة الرئيسة. كنت أتمنى ما نعيشوش هذه اللحظات. واش اللي بغى يشد الكلام كيشدو صحة؟ راه ما يمكنش السيدة الرئيسة، الله يجازيك بخير. السيد الوزير سمعناه، إلا هو ما سمعوش شغلو هذاك، حنا راه سمعناه جاوب. اسمح لي السيد. لا سمحي لي السيدة الرئيسة. نقطة نظام تتعلق السيدة الرئيسة، وعلاش؟ ماشي تجاوب النائب. لا سمح لي، لا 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 سمح لي السيد النائب المحترم، لا سمح لي السيد النائب، لا لا سمح لي، اسمح لي السيد النائب، ما تجاوبش النائب. نقطة نظام عندك في التسيير، اسمح لي. تفضل، ولكن تكون في التسيير ولا في النظام الداخلي. السيدة الرئيسة، لا تحاولي الساهلين تقول تسرحوا زعما، الله يخليك. راه عطيتيه نقطة نظام كملها السيدة الرئيسة وعاودتيه. تفضل. هذا حيف السيدة الرئيسة. تفضل خذها. وراه كاين واحد النظام داخلي. كون الموضوع ديالك كنتي كتجاوبوا ما تجاوبوش. ما كنجاوبوش. كنهضر مع الرئاسة. ها نقطة النظام ديالك. ما كنجاوبوش. لا غير كنقول للرئاسة السيد الوزير سمعتو أنا. ولا في النظام الداخلي ماشي تجاوب النائب. ما كنجاوبوش السيدة الرئيسة، أنا ما كنجاوبوش. كنقول للرئيسة السيد الوزير أنا سمعتو جاوب. وكنقول لك الا هو ما سمعوش شغلو هذاك، انا ما كنجاوبوش، هو كنهضر معاك انت السيدة الرئيسة. ثانيا تعطات راه والو، راه شو كاع ديك الهضرة الخاويه، الا بغيتو على الغوات راه حنا موجودين. تفضل السيد. وخليونا نهضروا بالمعقول. انا ما كنهضرش معاك، ما كنهضرش معاك، ما كنهضرش معاك، كنهضر مع الرئيسة. شوف وانت شغلك هذاك، وانت السيد نائب، السيد نائب تفضل عافاك، نعطيه يكمل نقطة النظام ديالو. اسمح لي، اسمح لي، خليه، خلينا كملتي نقطة النظام ديالك، احترموا حتى هو نسمعوه، يكمل نقطة النظام ديالو. اسمح لي، تفضل. أنا بغيت غير نفهم. واحد كيهضر وواحد كيعلق عليه ويقول كيبغى وتعطى نقطة نظام وتعاودوا. اسمحي لي السيدة الرئيسة، هناك نظام داخلي يجب تطبيقه. يلاه. تفضل السيد الرئيس. كلمة سيد نائب، اسمح لي ما عطيتكش كلمة. تفضل السيد نائب. خديتي التوقيت ديالك السيد، اسمح لي السيد نائب، اسمح لي. السيدة الرئيسة، شكرا السيدة الرئيسة على. ما عندوش موضوع، إلا ما عندي الحق، عندي الحق إلا ما عندوش موضوع بالتسيير ولا بالنظام الداخلي. السيدة الرئيسة، السيدة الرئيسة، السيدة الرئيسة، الله يخليك. السيدة الرئيسة، لا ما يمكنش، ما يمكنش. السيد ابراهيمي، تفضل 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 السيد نائب. السيدة الرئيسة، السيدة الرئيسة، تفضل. السيدة الرئيسة، راه والله إلا صحة. راه خديتي السيد النائب المحترم. تفضل تفضل السيد النائب. السيدة الرئيسة، السيدة الرئيسة، تفضل. راه ما يمكنش هادشي. السيدة الرئيسة، اسمح لي اسمح لي اسمح لي عافاك، اسمح لي السيد النائب. احترموا هذه المؤسسة شوية. اسمح لي السيد النائب، تفضل. اعطي لي الميكرو. تفضل. نقطة نظام تكون في التسيير ولا في نقطة التسيير نظام ديالي. الموضوع ديال نقطة نظام يا إما في التسيير ولا تعلق بالنظام الداخلي. باش نجيبوا مواضيع تناقشات في جلسات ماضية وتكون موضوع ديال الجلسة ما نسمحش. تفضل السيد النائب. السيدة الرئيسة، أولاً نقط نظام. السيدة الرئيسة، اسمح لي. تفضل تفضل السيد النائب. السيدة الرئيسة، أولاً نقطة نظام. تفضل السيد النائب، هذا خذ كلمة نقطة النظام ديالك. تفضل. السيدة الرئيسة، نقطة النظام. النظام الداخلي كيتكلم على أنها تؤخذ من أجل التنبيه إلى تطبيق النظام الداخلي، ماشي فقط التسيير. هذه الأولى. ثانيا، في إطار التذكير بتطبيق مقتضيات النظام الداخلي التي لا ينبغي أن تخالف الدستور. الدستور كيتكلم على أن تخصص بالأسبقية جلسة في الأسبوع لأسئلة البرلمان وأجوبة الحكومة. الوزير اليوم أخل بواجبه في تقديم الإجابات. توجهوا لجوج الأمور، خصو يعطينا الجواب ديالو عليهم، ماشي يقول لنا fake news. كاين جوج الحوايج ديال شركات إنتاج مقربة عائليا من السيد الوزير، خصو يجاوبنا عليها ويتكلم لنا على التعيينات. انتهى الوقت ديال سيد بعض نائب، الأصدقاء. انتهى الوقت. نقطة نظام، انتهى الوقت ديال الدقيقة. شكرا. تفضل السيد نائب المحترم. شكرا السيدة الرئيسة. كنت أتمنى ما نعيشوش هذه اللحظات. واش اللي بغى يشد الكلام كيشدو صحة؟ راه ما يمكنش السيدة الرئيسة، الله يجازيك بخير. السيد الوزير سمعناه، إلا هو ما سمعوش شغلو هذاك، حنا راه سمعناه جاوب. اسمح لي السيد لا سمحي لي السيدة الرئيسة. نقطة نظام تتعلق السيدة الرئيسة، وعلاش؟ ماشي تجاوب النائب. لا اسمح لي، لا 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 اسمح لي السيد النائب المحترم، لا اسمح لي السيد النائب، لا لا اسمح لي، اسمح لي السيد النائب ما تجاوبش النائب. نقطة نظام عندك في التسيير، اسمح لي. تفضل، ولكن تكون في التسيير ولا في النظام الداخلي. السيدة الرئيسة، لا تحاولي الساهلين تقول تسرحوا زعما، الله يخليك. راه عطيتيه نقطة نظام كملها السيدة الرئيسة وعاودتيه. تفضل هذا خذها. حيف السيدة الرئيسة. تفضل خذها. وراه ماشي كاين واحد حيف، النظام داخلي. تكون خصو الموضوع يتحترم ديال السيدة كنتي الرئيسة. كتجاوبوا ما تجاوبوش. ما كنجاوبوش. أو كنهضر مع ها الرئاسة. نقطة النظام ديالك. ما كنجاوبوش. لا غير جي كنقول عطيوه التوقيت للرئاسة. ديالك.